الهندوسية ويطلق عليها أيضا البرهمية هي ديانة وثنية يعتنقها معظم أهل الهند، وهي مجموعة من العقائد والعادات والتقاليد التي تشكلت عبر مسيرة طويلة من القرن الخامس عشر قبل الميلاد إلى وقتنا الحاضر. إنها ديانة تضم القيم الروحية والخلقية إلى جانب المبادئ القانونية والتنظيمية، متخذة عدة آلهة بحسب الأعمال المتعلقة بها، فلكل منطقة إله ولكل عمل أو ظاهرة إله. لا يوجد للديانة الهندوسية مؤسس معين، ولا يعرف لمعظم كتبها مؤلفون معينون، فقد تم تشكل الديانة وكذلك الكتب عبر مراحل طويلة من الزمن. الآريين الغزاة الذين قدموا إلى الهند في القرن الخامس عشر قبل الميلاد هم المؤسسون الأوائل للديانة الهندوسية. ديانة الفاتحين الجديدة لم تمح الديانة القديمة للهنود، بل مازجتها وتأثرت كل منهما بالأخرى. في القرن الثامن قبل الميلاد تطورت الهندوسية على أيدي الكهنة البراهمة، الذين يزعمون أن في طبائعهم عنصرا إلهيا. ثم تطورت مرة أخرى في القرن الثالث قبل الميلاد عن طريق قوانين مانوشستر. نستطيع فهم الهندوسية من خلال كتبها، ونظرتها إلى الإله، ومعتقداتها وطبقاتها إلى جانب بعض القضايا الفكرية والعقائدية الأخرى. للهندوسية عدد هائل من الكتب عسيرة الفهم غريبة اللغة، وقد ألفت كتب كثيرة لشرحها وأخرى لاختصار تلك الشروح، وكلها مقدسة وأهمها الفيدا. والفيدا كلمة سنسكريتية معناها الحكمة والمعرفة، وفيها تصور لحياة الآريين، ومدارج الارتقاء للحياة العقلية من السذاجة إلى الشعور الفلسفي. وفيها أيضا أدعية تنتهي بالشك والارتياد، كما أن في تاليها ارتقاء إلى وحدة الوجود. والفيدا تتألف من 4 كتب: كتاب راجا فالندى، وترجع إلى 3000 سنة قبل الميلاد، فيها ذكر لإله الآلهة إنذار، ثم لإله النار أغني، ثم لله فرونا، ثم لإله سورية إله الشمس. وكتاب يجور فيدا يتلوه الرهبان عند تقديم القرابين، وكتاب سم فيدا، وفيه ينشدون أناشيدا أثناء إقامة الصلوات والأدعية. وأخيرا كتاب الثر فيدا، وهو عبارة عن مقالات من الرقي والتمائم لدفع السحر والتوهم والخرافة والأساطير والشياطين. وكل واحد من هذه الكتب يشتمل على 4 أجزاء: سمهتا، وهي تمثل مذهب الفطرة، ودعيته كان يقدمها سكان الهند الأقدمون لآلهتهم قبل زحف الآريين. والبرهمن يقدمها البراهمة للمقيمين في بلادهم، مبينة أنواع القرابين. آرانياك، وهي الصلوات والأدعية التي يتقدم بها الشيوخ أثناء إقامتهم في الكهوف والمغاور، وبين الأحراش والغابات. آبانيشادت، وهي الأسرار والمشاهدات النفسية للعرفاء من الصوفية. كتاب قوانين مانو وضعت في القرن الثالث قبل الميلاد في العصر الويدي الثاني، عصر انتصار الهندوسية على الإلحاد الذي تمثل في الجينية والبوذية. وهذه القوانين عبارة عن شرح بين معالم الهندوسية ومبادئها وأسسها. كتاب مهابهارتا، وهي ملحمة هندية تشبه الإلياذة والأوديسة عند اليونان، ومؤلفها ويأس ابن العارف بصرى، الذي وضعها سنة 950 قبل الميلاد. وهي تصف حربا بين أمراء من الأسر المالكة، وقد اشتركت الآلهة في هذه الحرب. كتاب كيتا تصف حربا بين أمراء من أسرة ملكية واحدة، وفيها نظرات فلسفية واجتماعية. كتاب يوجا تحتوي على 64,000 بيت، ألفت ابتداء من القرن السادس عبر مرحلة طويلة على أيدي مجموعة من الناس، فيها أمور فلسفية ولاهوتية. كتاب رامايانا، ويعتني بالأفكار السياسية والدستورية، وفيها خطب لملك اسمه راما. لا يوجد توحيد بالمعنى الدقيق في الدين الهندوسي، لكنهم إذا أقبلوا على إله من الآلهة أقبلوا عليه بكل جوارحهم، حتى تختفي عن أعينهم كل الآلهة الأخرى، وعندها يخاطبونه برب الأرباب أو إله الآلهة. يقولون بأن لكل طبيعة نافعة أو ضرة إله يعبد كالماء والهواء، وهي آلهة كثيرة يتقربون إليها بالعبادة والقرابين.
في القرن التاسع قبل الميلاد جمع الكهنة الآلهة في إله واحد، أخرج العالم من ذاته، وهو الذي اسموه براهما من حيث هو موجود، وأسموه فشنو من حيث هو حافظ، وأسموه سيفا من حيث هو مهلك. فمن يعبد أحد الآلهة الثلاثة فقد عبدها جميعا، وهم بذلك قد فتحوا الباب أمام النصارى للقول بالتثليث. يلتقي الهندوس على تقديس البقرة وأنواع من الزواحف والحيوانات كالأفاعي والقردة، ولكن تتمتع البقرة من بينها جميعا بقداسة تعلو على أي قداسة، ولها تماثيل في المعابد والمنازل والميادين، ولها حق الانتقال إلى أي مكان، ولا يجوز للهندوسي أن يمسها بأذى أو بذبحها، وإذا ماتت دفنت بطقوس دينية. يعتقد الهندوس بأن آلهتهم قد حلت كذلك في إنسان اسمه كرشنا، وقد التقى فيه الإله بالإنسان، أو حل اللاهوت في الناسوت. وهم يتحدثون عن كرشنا كما يتحدث النصارى عن المسيح. منذ أن وصل الآريين إلى الهند، شكلوا طبقات ما تزال قائمة إلى الآن، ولا طريق لإزالتها، لأنها تقسيمات أبدية من خلق الرب كما يعتقدون. وردت الطبقات في قوانين مانو على النحو التالي: البراهمة الذين خلقهم الإله براهما من فمه، ومنهم المعلم والكاهن والقاضي، ولهم يلجأ الجميع في حالات الزواج والوفاة، ولا يجوز تقديم القرابين إلا في حضرتهم. الكاشتر خلقهم الإله من ذراعيه، يتعلمون ويقدمون القرابين ويحملون السلاح للدفاع. الويش خلقهم الإله من فخذه، يزرعون ويتاجرون ويجمعون المال، وينفقون على المعاهد الدينية. الشودر خلقهم الإله من رجليه، وهم مع الزنوج الأصليين ويشكلون طبقة المنبوذين، وعملهم مقصور على خدمة الطوائف الثلاث السابقة الشريفة، ويمتهنون المهن الحقيرة والقذرة. في الهندوسية، يجوز للرجل أن يتزوج من طبقة أعلى من طبقته، ويجوز أن يتزوج من طبقة أدنى، على أن لا تكون الزوجة من طبقة الشودر الرابعة. ولا يجوز للرجل من طبقة الشودر أن يتزوج من طبقة أعلى من طبقته بحال من الأحوال. البراهمة هم صفوة الخلق، وقد ألحقوا بالآلهة، ولهم أن يأخذوا من أموال عبيدهم شودر ما يشاءون. البرهمي الذي يكتب الكتاب المقدس هو رجل مغفور له ولو أباد العوالم الثلاثة بذنوبه. لا يجوز للملك مهما اشتدت الظروف أن يأخذ جباية أو إتاوة من البرهمي، وإن استحق البرهمي القتل لم يجز للحاكم إلا أن يحلق رأسه. البرهمي الذي هو في 10 من عمره يفوق الشدري الذي ناهز الماء، ولا يصح لبرهمي أن يموت جوعا في بلاده. المنبوذون أحط من البهائم وأذل من الكلاب بحسب قانون منو، ومن سعادة المنبوذين أن يخدموا البراهمة وليس لهم أجر أو ثواب. إذا مد أحد المنبوذين إلى برهمي يدا أو عصا ليبطش به قطعت يده، وإذا رفسه فدعت رجله. إذا هم أحد من المنبوذين بمجالسة برهمي، فعلى الملك أن يكوي أسته وينفيه من البلاد، وإذا ادعى أحد المنبوذين أنه يعلم برهميا فإنه يسقى زيتا مغليا. كفارة قتل الكلب والقطة والضفدعة ورجل من الطبقة المنبوذة سواء. ظهر مؤخرا بعض التحسن البسيط في أحوال المنبوذين، خوفا من استغلال أوضاعهم ودخولهم في أديان أخرى، لا سيما النصرانية التي تغزوهم، أو الشيوعية التي تدعوهم من خلال فكرة صراع الطبقات. ولكن كثيرا من المنبوذين وجدوا العزة والمساواة في الإسلام فاعتنقوه. تظهر معتقداتهم في الكرم وتناسخ الأرواح، والانطلاق ووحدة الوجود. الكرم هي قانون الجزاء، أي أن نظام الكون إلهي قائم على العدل المحض. هذا العدل الذي سيقع لا محالة إما في الحياة الحاضرة أو في الحياة القادمة، وجزاء حياة يكون في حياة أخرى، والأرض هي دار الابتلاء كما أنها دار الجزاء والثواب. تناسخ الأرواح هي إذا مات الإنسان يفنى منه الجسد وتنطلق منه الروح لتتقمص وتحل في جسد آخر، وبحسب ما قدم من عمل في حياته تبدأ الروح في ذلك دورة جديدة. الانطلاق هو صالح الأعمال وفاسدها، وينتج عنه حياة جديدة متكررة تثاب فيها الروح أو تعاقب على حسب ما قدمت في الدورة السابقة.
وحدة الوجود هي التجريد الفلسفي. ارتقى بالهندوس إلى أن الإنسان يستطيع خلق الأفكار والأنظمة والمؤسسات، كما يستطيع المحافظة عليها أو تدميرها، وبهذا يتحد الإنسان مع الآلهة وتصير النفس هي عين القوة الخالقة. الروح كالآلهة أزلية سرمدية مستمرة غير مخلوقة، والعلاقة بين الإنسان وبين الآلهة كالعلاقة بين شرارة النار والنار ذاتها. هذا الكون كله ليس إلا ظهور للوجود الحقيقي، والروح الإنسانية جزء من الروح العليا، والأجساد تحرق بعد الموت لأن ذلك يسمح بأن تتجه الروح إلى أعلى وبشكل عمودي، لتصل إلى الملكوت الأعلى في أقرب زمن، كما أن الاحتراق هو تخليص للروح من غلاف الجسم تخليصا تاما. عندما تتخلص الروح وتصعد، يكون أمامها ثلاثة عوالم: إما العالم الأعلى وهو عالم الملائكة، وإما عالم الناس مقر الآدميين بالحلول، وإما عالم جهنم لمرتكب الخطايا والذنوب. ليس هناك جهنم واحدة، بل لكل صاحب ذنب جهنم خاصة به، والبعث في العالم الآخر هو للأرواح لا للأجساد. يترقى البرهمي في 4 درجات: التلميذ وهو صغير، ورب الأسرة، والناسك ويقوم بالعبادة في الغابات إذا تقدم به السن، والفقير الذي يخرج من حكم الجسد وتتحكم فيه الروح ويقترب من الآلهة. المرأة التي يموت عنها زوجها لا تتزوج بعده، بل تعيش في شقاء دائم، وتكون موضعا للإهانات والتجريح، وتكون في مرتبة أقل من مرتبة الخادم. قد تحرق المرأة نفسها إثر وفاة زوجها تفاديا للعذاب المتوقع الذي ستعيش فيه، وقد حرم القانون هذا الإجراء في الهند الحديثة. الديانة الهندوسية تجيز عقد القران للأطفال وهم يحبون، ويحدث أن يموت الولد فتشب البنت أرملة، ولكن القانون الهندي الحديث حرم ذلك ومنع عقد القران إلا في سن الشباب. ليس للفرد أهمية إلا إذا كان عضوا في جماعة، وتكون هذه الجماعة عضوا في جماعة أكبر، ذلك لأن العناية للجماعة لا للفرد. يلاحظ هبوط المستوى الاقتصادي لمعتنق الهندوسية لأن بعض الطبقات لا تعمل، ذلك لأن العمل لا يليق بمكانتها السامية كطبقة البراهمة مثلا. رفضت الهندوسية حركة الإصلاح الداخلي المتمثلة في الإسلام، وقاومتها محتفظة بتعليماتها ومعتقداتها. حاول الزعيم الهندي غاندي تقليص الحدة بين الطبقات وبين المنبوذين، ولكن محاولاته ذهبت أدراج الرياح، بل كان هو ذاته ضحية لهذه المحاولة. في القرن ال15 قبل الميلاد، كان هناك سكان الهند الأصليين من الزنوج، الذين كانت لهم أفكار ومعتقدات بدائية. جاء الغزاة الآريون مرين في طريقهم بالإيرانيين، فتأثرت معتقداتهم بالبلاد التي مروا بها، ولما استقروا في الهند حصل تمازج بين المعتقدات، تولدت عنه الهندوسية كدين فيه أفكار بدائية من عبادة الطبيعة والأجداد والبقر بشكل خاص. وفي القرن الثامن قبل الميلاد، تطورت الهندوسية عندما وضع مذهب البرهمية وقالوا بعبادة براهما. عصفت بالديانة الهندية حركتان قويتان، هما الجينية والبوذية، فظهرت قوانين مانو فأعادت إليها القوة، وذلك في القرن الثاني والثالث قبل الميلاد. انتقلت فكرة التثليث من الفكر الهندي إلى الفكر النصراني بعد رفع المسيح. انتقل فكر التناسخ والحلول ووحدة الوجود إلى بعض الفرق الإسلامية كالمتصوفة والإسماعيلية والأحمدية. كانت الديانة الهندوسية تحكم شبه القارة الهندية، وتنتشر فيها على اختلاف في التركيز. ولكن الفرق الشاسع بين المسلمين والهندوس في نظرتيهما إلى الكون والحياة، وإلى البقرة التي يعبدها الهندوس ويذبحها المسلمون، كان سببا في حدوث التقسيم. والتقسيم حدث حين أعلن عن قيام دولة الباكستان ومعظمها من المسلمين، وبقاء دولة الهند ومعظم سكانها هندوس، مع وجود أقلية مسلمة.